عسلامة ومرحبا بكم. كيف ما تعودنا كل مرة ناخذوا ابليكاسيون نعملوا لها تيست. اليوم حبينا نحكيو على ابليكاسيون جديدة اسمها إدارة. إدارة شكون فينا باغ اكزومبل مسألش صاحبه ولا لونتوراج نتاعو كيفاش شنو البروسيدور نتاع الفيزا، شنو الأوراق اللازمين، قداش يخلص فلوس، كيفاش يمشي، كيفاش ياخذ رونديفو اكسيتيرا، ولا كيفاش باغ اكزومبل عنده شهادة ملكية، ولا شنو الأوراق المطلوبين في الباسبور اكسيتيرا اكسيتيرا. معناتها لي بروسيدور نتاع الإدارة التونسية. الابليكاسيون هذه تجي من عند ديجيتال سيتي جروب. معناتها تنجم تصبوها على الاندرويد ولا تدخلوا على الويب على www.idara.tn. تسهل لكم عملية معناتها معرفة لي بروسيدور والأجال والأوراق واللي فري اكسيتيرا. نجيو نجربوها. هوني كيف ما قاعدين نراو معناتها نلقاو ديليغاسيون مينيستير دو الانتيريور، البلدية، القباضة، الفيزا اكسيتيرا. بور ديليغاسيون نلقاو تو سكي معناتها سيرتيفيكا ديكزارسيس دون اكتيفيتي اغريكول تاع الفلاحة، سيرتيفيكا ريلاتيف ان كاس سوسيال، سيرتيفيكا ريلاتيف على ناتور دان ايموبل، معناتها تو سكي عقارات. بالنسبة لوزارة الداخلية نلقاو شهادة زياع، شهادة إقامة. كيفاش نجمو ناخدو البي 3 ندخلو باغ اكزومبل نشوف pour tout Tunisien résident à l'étranger qui se trouve en Tunisie. فما بلوتو فورمولير اللي صححها غاديك سور بلاس، يهز البطاقة التعريف نتاعو، مضمون ولادة بالنسبة للأقل من 18 سنة معناتها لي مينور، شهادة إقامة وكيتونس دو بايمون معناتها وصل من القباضة ب3 دينارات. وين يصبها؟ يصبها يا إما في البيرو داكوي نتاع لورينتاسيون في الوزارة الداخلية، مكتب الاستقبال والتوجيه، والا في مركز الشرطه والحرس اللي تابع له. بالنسبه للديلي كيف ما محطوط في الابليكاسيون 3 ايام من بعد ما تصب الدوموند نتاعك. باسبور زاد حجاج زاد شنو اللازم. سي انتريسون الكونتوني باغ اكزومبل ما تحبش تبقى تلوج اكسيتيرا، فما فوق في الاكوي نجم تحط كلمه تشرشي بها باغ اكزومبل ديزون فيزا Visa France, disons. On تعمل له rechercher. يخرج لك هوني procédure de dépôt d'une demande de visa pour la France. شنو هو البروسيدور؟ لازمك تمشي لتاليس كونتاكت و اكسيتيرا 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 اكسيتيرا. فكرة حلوة برشا، ابليكاسيون حلوة، سوف كو فما حاجتين معناتها نتسألوهم هوني. Est-ce que les procédures هذوما معناتها c'est à 100% صحاح معناتها من السورس نتاعهم ولا كيفاش؟ خاطر ساميتون كي نلقى بيت تروا تقعد 3 ايام والمتعارف عليه في مركز تقعد جمعتين. سواء القانون يقول هكاكا سوف كو معناتها في العرف يقعد اكثر. سينو ناقصه فيرسيون بالعربي، على خاطر بالعربي تسهل برشا، سورتو العباد معناتها اللي تبدا تلوج على حاجه تعرفها بالعربي ما تعرفهاش بالفرنسي، والعباد ما تقراش ولا ما تكتبش بالفرنسي اكسيتيرا، نجم تعاونهم معناتها الابليكاسيون كي تبدا بالعربي. ان شاء الله تكون عجبتكم الابليكاسيون. جو فوز انفيت انكم تيليشارجيوها، تلقاو اللين تاع الابليكاسيون هذه تحت الفيديو، وزادت نجموا تعملوا طلع على السيت www.idara.tn. كان هذا كل شيء بالنسبه اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم الابليكاسيون. ما تنساوش تعملوا سابوني وباش تعملوا لايك كان عجبكم الفيديو. في الامان وباي باي.